بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم رانا في مطعم عبر السبيل وإفطار صائمين في اطار التمشيات، دائما في اطار التطوع. راح نشوفوا اليوم 12 من شهر رمضان، المجموعة راهم يحضروا للافطار الصائمين اليوم كما عودناكم. خاوتنا هنايا اللي راهم معنا هنايا في المجموعة راهم يحضروا. واليوم جاتنا زيارة من خاوتنا الامين العام لدائره برج امير خالد، راه جا اليوم، كثر خير وبارك الله فيه. ونزيدوا لكم نوريكم اليوم كيفاش راهي العملية ماشية مع خالد. خالد، كيف راك؟ قايم بها؟ قايم مليح خالد؟ هاو حنبلي هنايا، الميلود راه يحضر لنا في الطاولة في المشوي. الشيخ بن يوسف، الشيخ بن يوسف، اعطينا كلمة اليوم كيفاش. ان شاء الله ربي كلمة كلمه. يوفقكم ان شاء الله، عمل خيري ان شاء الله، ربي يتقبل ان شاء الله. هنا راك في مطعم الونشريس، مطعم عابر السبيل وافطار الصائم في بلديه طارق بن زياد. كيفاش تشوف العملية هنايا مع الشبيبة هنايا؟ عملية راهي حاجة تفرح، حاجة لا باس، الناس راهم يحضروا هنايا في الوجبة تاع اليوم فيها الشواء، فيها الشوربه. ان شاء الله على حسب الامكانيات. ان شاء الله. بصح خصنا الدعم الرئيس. ان شاء الله نطلبوا من الجميع ان شاء الله يساهموا في العملية الوطنية هذه وعملية تضامنيه. ان شاء الله. ربي يوفقكم. ان شاء الله، ان شاء الله. هذه هي الخوار، راكم تشوفوا هنايا الجماعة راهم بداو يحضروا هنايا في المائده، رانا نحضروا في الموائد تاعنا، راهم هنايا راكم تشوفوا العملية متواصله. شهيه، خصنا شويه، راك عارفين، مع الدعم، ونطلبوا من الناس المحسنين يتقربوا دائما الى المطعم الونشريس هنايا، والحمد لله الامور راهي ماشية، راهي ماشية الحمد لله. كما راكم تشوفوا هنايا راهم جماعة راهم يحضروا هنا في السلطة هذه، راكم تشوفوا هنايا السلطه. هنا المشروبات الغازيه، بعض المحسنين هنايا ثاني في المشروبات الغازيه راكم تشوفوا. هنا رانا في المطبخ كما راكم تشوفوا ثانيك هنايا عندنا الدجاج هنايا، كثر خير المحسنين. هنا الدجاج وهنايا شوربة، وهذه هنايا ثاني كيف كيف ثانيك شوربة. نشوفوا الشوربة هنايا، هذيك شوربة واحدة. راكم تشوفوا هنا المجموعة راهي خلاص، تقريبا نخلصوا ان شاء الله. هيا يا محمد، شا محمد، شا تقول لهم صحاب طريق هنا، شا تقول لهم؟ الله يسلمك، وقول صحاب طريق، قول لهم روحوا عاونونا. voilà، قول لهم اللي بغى الصدقة ويتقرب الى الله يجي يعاوننا هنايا، هذا هو الشهر اللي واحد يبغى يتقرب به. ايه ان شاء الله. هاي ربي يحفظك ثاني. هذه هي خاوتنا، هذه هي. شكرا للجميع، شكرا لكم، خرجوها ان شاء الله، ان شاء الله. خالد راك عيان يا خالد، انا نشوفك خلاص راك راقد. ربي يحفظك يا خويا. هذه هي يا جماعه، نشكرهم ونشكروا الجميع اللي عاونونا، ونطلبوا دائما الدعم الخاوه ان شاء الله الدعم. و شنو نقول لكم، هذه هي، وربي يحفظكم ان شاء الله.